انا فصل قناص، زين، والله ملاوه ويا الدواعش. والله 3 ايام انا بايت ببيت، دواعش يمي، بايت جوا الدرج ونايم ويا الجثث، والله ما حد يدري بيه. واحنا فصل قناص، لازم ما تطلع الا تكمل الهدف مالك، الواجب، يلا تنسحب. كل هذا ما غزر بعينه. متوسطه بطلتها، ما عندي امكانيه. وصلت انه من بطلت من دوامك؟ بطلت صار لي سنه، مو هواي. بطلت اطفالك من المدرسه. اي والله ما عندي امكانيه، بالقران بالقران بالقران، زين. شنو سبب انهاء دوامك؟ عفتهم من معهد، من الكليه، خطيه. شو اسوي؟ دوامك انتهى. بسبب غياب. قلت له: سيدي، انا غبت، انا مذنب، اعترف لك انا مذنب، غبت على مود امي نامت مستشفى. قال لي: الا جيب تقرير. سيدي، هذا التقرير. كان يقول لي: والله ما رجعك. مشاركين انتم بمعارك التحرير وغيره؟ انا من 2006 متعين مفوض، انا ممتازه، صار لي سنة هارب بالقران. هاي عندي كل الكتب، وقالوا لي الا تصعد محكمه. هسه فوجي.